لعبه الفاول سعد الحوطي. سعد الحوطي فاروق ابراهيم ناحيه اليمين حصلها فاروق حصلها طلعها في عرض الملعب توصل عند العنبري لما ياخذها سعد مره ثانيه حسين محمد طلعها في عرض الملعب حسين محمد جاهز يحطها براسه يضرب جول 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 الله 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 الله, الله. جول مرسوم حلو برازيلي حلو شوف حسين محمد شوف جاسم ابو العطاء السخي يا جاسم سخي عطاء السخي وانت وفيه وحلو يا فيصل حلو يا فيصل لعبها ناحيه العنبري كره مع العنبري بيحاول يمر العنبري مر العنبري من لاعب طلعها من قدامه سعد سدحان برا الملعب او فهم السمار سعد حمد ابو حمد حمد كره معاه في عرض الملعب طلعها حمد الى فيصل الدخيل ايش من جول الله جول يا فيصل جول شوفها مشيت حمد ابو حمد شايفينها شوف فيصل شوف فيصل شوف فيصل شوف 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 الله الله حاول يحصلها سالم مروان راحت جول راحت جول كره مع خالد تركي لعب لسلطان نصيب كره معه سلطان نصيب لعب في عرض الملعب رضا معرفي بيحصلها من قدامه ياخذها مره ثانيه سعد السدحان دفاع اليمين السعوديه بيطولها قدام توقع عند ابراهيم دريم شوت دريم اوه جول خطا من دريم وسند السدحان حارس المرمى سلامي الداهمان وحطها خالد سرور خالد سرور بيحط الهدف الاول للسعوديه ابراهيم دريم حارس المرمى شوف شلون ابراهيم دريم المفروض حارس ما يطلع لان كره مع ابراهيم دريم انما غير خطا من سند السحاب اللي طلع في وقت غير مناسب وتو نازل وحط الجول خالد سرور تلعب قدام صار جاسم يعقوب جول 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 جاسم جاسم يمينه يمين جاسم يمين جاسم هذه يمين شوف شلون شوفها يمين جاسم حبها بالجول حبها جول جاسم يعقوب حلو ثلاثة منتخب الكويت دقيقة 19 دقيقة 19 جاسم يعقوب بيحط الهدف الثالث